السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فول دبس. شنو؟ دبس. راح نسوي لكم فول فدبس فدفس فدبس. السلام عليكم. وصل لك عمي ريان خوش تحكي، اقول لك ريان خوش تسولف، ريان خوش تسولف، ريان خوش سولفت، ريان فول فدفس وتحكي على كيفك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واليوم راح نسوي لكم فول مدمس. هسه انا راح اقدم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واليوم بس انا وابو عيون، بس راح يجينا كاظم وجعفر بالمدرسة، راح يجون اليوم. طلبوا مني نسوي فول، قلت لهم راح اجهز واسوي وننتظركم حتى تجون ويانا، ان شاء الله يلحقون علينا. وراح اليوم شو نسوي؟ نسوي فول مدمس ان شاء الله. اول خلينا نضرب الحمص كاظم وبعدين جعفر وبعدين يجون هم. راح نحنص ريان. انت ما تحنص ريان، ريان مو حنصتك طلعت روحك، ما تحنصها اليوم لو تظل ساكت. على عناد ريان. ما يفيد ما تفيد، تعرفك مو من كل قلبك. هي ريان تكيف حتى لو وحدها تطلع تكيف تكيف. اليوم تعال شوفوا الباجله مالتنا، تعالوا هنا. وهاي الباجله طبعا ما شاء الله، طبعا الباجله شلون مستوية. وهسه راح نسوي لكم شوية الخلطة، هم تصير ضخينه وتطلون الها وتصير طيبة. طبعا عندنا طحين، وبهارات مشكل، فلفل، فلفل حار همين وياها، ندير عليه شوية مي مال، مو مشكلة، خفيف ضخيم مو مشكلة يعني، اهم شيء. وهاي البهارات مثل ما يشوفونها. مال باجله مو عمو؟ إيه. مال باجله احنا نسوي الباكه مهدي، مال باجله، بهارات مال باجله. اسوي لك اكله مهدي، اكلات الطفولة هاي، اكلات الطفولة هاي ابو عيون. شفنا احنا، انتم مو مشكلة تريد تديرها هنا، تريد تديرها هنا وتدير عليها بكيفك انت. اول وتالي راح ينخلط هو. يعني ينخلط ونخليها شوية فاره. ظلوا ويانا على ما تفور. وهسه راح نديرها فارت شوية وهم بعد وراها. هي بعد هو صار دبس. ما ادري راح اصير لك شربت. وهسه نجي نديره وياكم. احنا لازم هسه نخلي شو يصير؟ يصير ضخيم كلش، لازم فورة فورة زينة. ها صار كأنك يقول مهدي كاكاو. بعيون بيك بخت بيه كل الاكلات وكلتك اياها، طيور بار، ضير ومسكه، الوز البري، لحم غزال، ما خلي شيء ما وكلتك اياه ابو عيون. حتى السمك. السمك بانواعه، بحري، نهري. شوفوا شلون ما شاء الله، بس احنا نريده يصير اضخم بعد، خليه يفور. ما ادري ايش صار؟ كيكة وصار. وراح هسه شو وراه؟ دهين، نحمس وبصل، وترش له شوية رشه. تعالوا اكل. شوفوا شباب، لازم تظل تخوط، ما تعطي مجال. مهدي جوعان لو لا؟ جاع مهدي. طبعا هذا الفول افطار صباحي، يعني ويا الريوق، فول وطعميه، اخواننا المصريين يسمونه فول وطعميه. الفول هذا والطعميه الفلافل احنا نسميه، يسمونه فول مدمس. هواي لهم اخواننا المصريين. شوفوا ما شاء الله. احنا هسه شو نريد؟ نريد يضخن كلش. هسه هو ضخن ما شاء الله، ضخن، بس بعد نريده يضخن كلش. انا احبه هيك تغميس، الله شاهد، بس لا راح اخليها تضخن، لان وعدتهم اسويها لهم طيبه. خطيه بابا سويها، بابا سويها، وانا تعبان دور مو مثل قبل. شغله شويه تعب بس والله فرحت من فرحتهم، الله شاهد. لو هنيت شوية زنوبة. وين ريان زلمه؟ ولك هاي نانا باوع، ولك نانا باوع طبخاته ما شاء الله. ريان مهدي راح يحنصك. لا نادي توزني خدماتك. ما شاء الله، شوف شلون صار. ليش حاطين على عيني؟ كذا راح يقول 5 مرات. لازم خليك مستمر بالخوط. جد كان يسوي. واتمنى تجربونها الصبح، يعني الصبح، وخصوصا ويا البيض ويلي. البيض طعمه طيب. او تخلي فوقها الدهن ولا وتخلي البيضه. يخلي مو البيض طبيعيه. شويه غير يعني غير. جبن قيمر، جبن قيمر، بيض، جبن، غير. لا يطفر عليك بس. صارت شنها براكين. ناموس. شوف ما شاء الله. هاي بالخوط يثخن. طفر علي تقول بركان. شوف شنها بركان شلون ضخنت، تشوفوها؟ دجاج. وهسه راح ننزلها. هسه كملت، خلي الطاوة وياكم ما شاء الله. وهذا الفول المدمس طبعا على اصوله، بدون لا خبط لا شيء، لا قد ما يكون، بس باجله افضل. هذا طيب؟ بعدنا. بس قلت له طيب، يقول لي، قلت له شو وقت انت؟ ما كنت. طبعا الزيت هو اعتمد كلش، اعتمد. نخلي البصل، طبعا البصل هنا اللي يحب يحرقه، اللي يحب يخليه نص يشوقه، اللي يحب يخليه قبل هسه ويدير قبل، هو حر. ابو ريان منطقتك مجال كسع وقال مهدي حنياصك، مهدي حنياصك، مهدي حنياصك. طيب ايش بيك انت ما تحنصني؟ وزنوبه هيك تباح على الكاميرا وتصيح له مهدي حنياصك. هو هلا هذا شو ريان؟ تقول ريان بالقاع دوده بالقاع. ريان صالح. هلا عناد مهدي حنياصك، مهدي ابو صالح. البصل وياكم استوت بعد. يب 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 يب. ما اروعك. وهسه اجى كاظم وجعفر، اوقفوا خطيه جوعانين. انتانيكم اني. قول بسم الله الرحمن الرحيم وكلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب. فول مدمس هذا، فول. اكيدك عم بفاي مصريين. مصريين مو؟ مصريين. دعموا مع العراق. احنا تعلمناها من المصريين. اخواننا المصريين تحياتنا لهم. هذا دهن هواي. بسم الله الرحمن الرحيم. ناس. شوف، شوف. ريان، شوف ريان. نازل. الله والله ذكريات. هاي ماجيتي دو عبودي. والله ذكريات يا شباب، قسما بالله العلي العظيم. دو عبودي بصراحة. رجعتني ما ادري 25 سنة لي ورا، اقل، على الاقل 16، وكنت اشتغل بهاي شغله. الله. حطينا عليك حار قريب. الله. شبيك؟ هذا قام خطية جاي من المدرسة. انت صدق طيبة ولا لا؟ ها؟ طيب الجنة أكيد أخاف. يعني لازم نجيب كلب بنية يسمونها ريان. ريان. مشهورة. الحمام مصريين، يا مصريين مشهورة الملك معهم أولاد العم. هذا فول والطعميه فلافل. بس يخش يسوون أكل بس بقى شباب ترجع المصريين. اكله شعبية رخيصة والطعم الله شاهد خرافي. جواكم حارة. عمو طيب. ودي شنو؟ ها. واحد سألناه قال انا جوعان، قال لا ما جوعان. خلينا نشوفه من نكمل. هذا ما جوعان هنا قدامي. شباب الزعل الزعل. المهم شوف شوف شوف. بسم الله الرحمن الرحيم. عمو. والله طعم خرافي. عمو هذا قدامي الدجاج ذاك. بيدي. هاي شوكولاتة. شباب هذا تبسي. طيب. قدامي شوكولاتة. ولا لا تقبل اللذة. وهسه احنا نترككم ونحنص ريان وزنوبه ونقول في امان الله. bye bye. bye bye.